السلام البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ ايوا البنات كما كتشوفوا الخضورة والطبيعة. حنا الان في دكالة. البنات اجيو ديروا معايا دويرة في البلاد، تشوفوا الخيرات يا ربي تبارك الله كي دايره، والطبيعة تبارك الله. الناس ديال دكالة بلاد الخير والخيرات. المهم انا نخليكم مع الفيديو، هو غادي يقول لكم كلشي بلا ما نحتاج نهضر انا. البنات هنا كيسالي الفيديو،
المهم البنات اللي عجبكم الفيديو ما تنساوناش بلايك، والناس اللي مازال ما شاركوش في القناه يشتركوا معنا في القناه ديالنا، وما تنسونيش بالتعليقات ديالكم الزوينه البنات، ونتمنى لكم عطله سعيده ان شاء الله وبالصحه والراحه، تفويجه معايا. والسلام عليكم حتى الفيديو اخر.